السلام عليكم. عندي رياضات أول متوسط، صفحة 57، من سؤال 16 والأخير. اكتب كيف يمكن استعمال متوازي الأضلاع في رصف أرضية. نعم، هاي متوازي أضلاع، نرصف أرضية، الزاوية 60، الزاوية الجواب مالتها هاي الزاوية مو 60، تجاورها الزاوية 120، زاوية 60 تجاورها زاوية 120. الاستعمال قطع متساوية من متوازي أضلاع، يعني نجيب متوازي أضلاع مثل هذا نحطه هنا على مود شنو؟ على مود يسد الفراغ مال مثلث قائم الزاوية إلى 8 مثلثات قائمة. يعني نجيب متوازي أضلاع هنا متساوي على مود يسد الفراغ المثلث القائم الزاوية. هاي راح تقطع متوازي الأضلاع في 8 مثلثات، يعني في 8 مثلثات. يعني إذا حطينا متوازي أضلاع يطلع هنا فراغ مثل هذا، ونريد نكمله إلى أن تنسد الفراغات بالمثلث قائم الزاوية، وراح يصير عندنا 8 مثلثات، 8 مثلثات. وشكرا.